السلام عليكم اخي مراد، ان شاء الله تكون بخير انت وفاميلتك وحبابك. حبيت نقول لك برك راني عطاوني الفيزا، عطاوني الشهر على 45 يوم، dossier salarié. شحال عندي الرفض من قبل، عندي déjà الرفض في ال mois juin اللي فات. المهم قاعد نتبع في les vidéos تاعك وندير واش راك تقول لنا، ودرت كلش. المهم درت واش كاع راك تقول فينا، ويعطيك الصحة وتبارك الله فيك خويا مراد، تبارك الله فيك، والعقوبة اللي مازالوا ان شاء الله. سلام اخي مراد، قلت لك ال dossier تاعي salarié، قلت لك نخلص 60، عندي 9 سنين d'expérience من 2014 وانا خدام. La réservation d'hôtel درت 7 jours، درت في ال compteur 2300 euros. L'assurance كيما راك تقول درت 3 mois، تبدا من نهار لا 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 من نهار la réservation hôtel وزدت في ال dossier قلت لك 3 fiches de paie، relevé des émoluments و l'attestation و l'historique وال formulaire عمله لي اخي مليك. هذا هو l'historique، ما خليش فيه دراهم، خليت وقيله فيه 200 الف ولا، وال compteur درت 2300 خويا، وتبارك الله فيك وربي يحفظك ان شاء الله. وحطيت ال dossier le 23 جونفي ورجعوا لي le 22، يعني ريح presque شهر، dossier ريحت شهر رجعوا لي.